يا صباح الخير ولا مساء الخير، المهم صباح ولا مساء الربح والتيسير والصحة والعافية يا رب. اللي كيسمعني بغيت له الشفاء العاجل، وبغيت له يا رب الصحة والتيسير والرزق الوفير يا ربي، بهاد الحريره هذه اللي كتغلي ديال البلبوله وفليو والثومه والملحه وزويته بلديه والكمون والزعتر، كتجي من اروع ما يكون. ها هي فطرنا بها فطيره الصباح، الحاجة حتى هي كتعجبها هكا، كتجي غزاله غزاله غزاله. يلا نبداو الفيديو بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين. غندير واحد التحية خفيفة ظريفة، كاين شي اخوات نسيتهم مساكن، فلهذا ما غاديش ننساهم، نساكم الموت اخواتي، نتوما الاولين، نتوما في هاد العواشر ان شاء الله في ايام العيد المباركة غادي نعطيكم التحية ديالكم. اول وحده اللي ديما كتخلي ليا حتى هي التعاليق زوينة ويعني active ما شاء الله عندي في القناة، زينب ام رانيا. هاكا اختي زينب ام رانيا، هاكا اختي كاسك ياك. الشعيبيه الرماوي، هاكاسك. هاد الاخوات خلاو لي قريبات وكانوا باغيين حتى هما كيسانهم، هاكاسك اختي، ها كيسانكم مكشكشين يا لاله، مكشكشين بالنعناع، داك الشجرة ديال النعناع د البارح بهذيك الشجرة اختي. زيد ما بقى شيء. الزهرة الادريسي، هاكاسك اختي، ها هو مكشكش يا لاله ومكشكش، زيد ما بقى شيء. شكون اخر؟ نعيمه القديري، ها لبنى ريناس. يلا اختي زيد ما بقى شيء. هانا زيد ومكشكش ومدفق. سميه جيريو، ها كاسك، طلبات هي كاسه، ها هو كاسك اختي. حنا راه باقيين في الطويبله د الفطور، ها هي، ها هو كاسك ياك. خديجة ورانيا ادم، خديجة ورانيا ادم، ها كاسك اختي، ها هو مكشكش. يلا اختي. وفاتحه بين جارتي العزيزة اللي نسيت هذيك المرة، ما كانش خصني ننساها ولكن ننساها الموت، هي في القلب عارفه راسها ما غنساهاش. فاتحة جارتي، هاكي هاكاسك الحبيبة ديالي، خلي لك وليداتك ويخلي لك ما عز عليك والدار. ها هو اختي كاسك ياك. وها كاس الزوج الكريم، يلا السي رشيد، ها هو حتى هو، ها هو كاسو مكشكش، ها هو عامر. يلا يستاهل رشيد هذاك الاخ ديالي، ها ياك لاله. وام اميره مجيدو، ها اختي ها كاسك ام اميره مجيدو، ها انا اختي كاسك. يلا اللي بغات كاسها ان شاء الله مازال ايام جاية ان شاء الله ندير لكم كلكم كيسانكم. بالنسبة لهاد التحية فهي تحية صينية عائلية. هاد الاول اختي لبنى الله يشافيها ويعافيها، طلبوا معنا اختي خوتي الشفاء ليها، ولهاد البنت هادي حنان حتى هي الله يشافيها ويعافيها يا ربي يا ربي، ويعطيها اللي بغات واللي تمناتو. وهذا حق زنوبه اللي هي بنت اختي، الله يعطيها اللي بغات ويوفقها يا ربي، نشوفوها كيف بغينا يا ربي. وهذا حق عوله حتى هي الله يسهل عليها ويوفقها في حياتها كاملة يا ربي يا ربي. وهاد الكيسان في حق في هاد العيد هادي، في هاد العواشر، المتابعات ديالي الزوينات الغزالات الفنات الكبيدات اللي كيخليو لي دوك التعاليق الغزالات، والله العظيم انا اخواتي اللي كيسولوني تيبقاو يقولوا لي واش هادوك كتعرفيهم، واش هادوك اللي كيقولوا ديك مثلا على رجاء وعلى زبيده وعلى Life is Life وعلى سميتو ام اميره وعلى هادي ولا هادي زبيده بالفارسي ولا الشويدري ولا هادو كلهم تيقول لك واش هادو كتعرفوا. والله اختي ما كنعرفهم كيعرفوني، المحبة لله الحمد لله صادقة من القلب. تيقول لك سبحان الله العظيم، راه كاين شي واحد كتحبيه بلا ما كتعرفيه، غير كتسمعي غير صوتو كتبغيه. من دابا نتوما وليتو كتعرفوني الحمد لله صوت وصوره، اللهم لك الحمد. حنا تعرفنا على بعضياتنا في هاد العواشر، الله يجعلها معرفة خير يا ربي يا ربي يا ربي، ويبعد علينا كل ما هو يعني يضرنا ولا كل ما لينا وليكم ولجميع امه محمد يا ربي. هاد الكيسان في هاد العواشر الحق المتابعة، بحق المتابعات ديالي الغزالات، ها هما الوريدات، وهادو المتابعين الاخوان المحترمين اللي معنا في القناة. الله يعز بكم اخوتي، والله يخليكم ديما منورين. شكرا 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 لكم بزاف من القلب، شكرا. وحنايا نتوما راه كنا دايرين غير فطير عادي بغيريرات ديال البارح، والحاجة راه كانت كتشرب حسيوه مسكينه ما كتقدرش تاكل هي غير الحسيوه لكم. صافي شوية الجبن وشوية الاملو، وهادو راكم عارفين اليوم فطير عادي عادي جدا، شوية الحرشه وكريويصه وهادي. والله يخلف، الله يجعل البركة. كنا دايرين القهوة والله العظيم حتى فطرنا وسالينا وكل شيء، قلت والله تغنوض ندير لهم واحد التحية. صافي يلا خواتي، عواشر مباركة ان شاء الله بالصحة والسلامة. ايوا انتم الاخوات، من بعد داك البغرير ديال البارح الحمد لله اللي كلكم عجبكم، فهادو الخبرات حتى هما درتهم مع البغرير ديال البارح، ولكن قسمتهم. راكم تتعرفوني كيخصني كل نهار نحط فيديو فيه شي حاجة، ولهذا ها انتم كي كتعرفوا دائما الخمرات ديالي او البطيبيطات ديالي ها هما. شوفوا كاع اللي عندي في القناة كلهم كيتنفخوا. علاش؟ ديك l'astuce اللي كنقول لكم دائما رققوهم، والقليب والتشقليب، قليب وشقلبي صافي. وهذا والله العظيم تيجيوك من داك الشرفي. بغيتيهم ما يجيوكش مبطعين رققي مزيان، بغيتيهم يجيوك شوية البضعه خليهم شي شوية ما هذا، بغيتي البضعه كذا خليهم غلاط. المهم كتبقى ديك l'astuce راه معروفة ديال القليب والشقليب، حتى في الملوي حتى في الرغيف كتنفخ الحاجة راه معروفة. غير هي انا شنو انا كنديرهم بالمدلك، كنبغيش انا ديك اللبابه لداخل البضعه، كنحيد اللهم تنرققهم مزيان. دابا نوريكم في الاخر كي كيجيو. المهم كنت شاركتهم معكم غير بالزراع وبدقيق الشعير. دابا هذا درتهم بفينو بالزراع بنخالته. درت هنايا ثاني عاوتاني كندير زلافه، درت لا واقيلا كثرت، درت جوج زلايف ديال فينو وزلافه ديال الزراع بنخالته. درت الخميره الفورية عادية ومليحه. صافي هادشي اللي كندير، انا ما كندير حتى حاجة من غير هادشي. صافي عجنتهم ودرتهم كيتعجنوا في، غير انا كنديرهم خفيفين، كنديرهم راكم كتشوفوا كيتلصقوا في اليد. صافي انا عجنتهم مزيان، دزت لالا كورتهم هنايا، خليته تخمر. صافي دابا ملي كتكوريه غير كتسالي تتقرصيه. شوفي دابا انا كورته، انا باغا غادي نقرصو كامل ياك، غير غنسالي غنبدا نطيب فيه مباشرة، ما تخليه لا يخمر لا حتى شي حاجة. صافي طيبي مباشرة، غير تتاكدي من ان الخميره تكون زوينة، حيت راه بعض المرات الخميره هذا بعض المرات كتخلي الخبز ديالك فطير، فهمتي، كيجي بحال فطير، كتقولي انت ما خبزي وراه من الخميره كتكون باردة. واللي كتبغي تتفادى هاد المشكل ديال الخميره، ديما تفعلها في شوية ديال الماء، غير يكون هي دافي ماشي سخون، هي دافي شوية، ودير فيها واحد النقيطه ديال العسل ولا هذا. صافي وتسد عليها، تخليها تطلع. الا شافتها طلعت تعرفها راه خميره زوينة غتعجن بها، شافتها ما طلعت ما والو صافي تحيد عليها ديك الخميره بلا ما تضيع العجينة. هذا ما كان اخواتاتي الفنات الزوينات الكبيدات والحبيبات اللي منور لي القناة، منورين لي القناة. اي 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 على الشعر مشيت بعيد. ايوا الا لا صافي انا بقيت نقرص اختي، نقرص. شكرا لكم بزاف على ديك التعاليق الزوينة، والله الا كتفرحوني وحق الله العظيم كتفرحوني، لا من عائلتي لا من الحمد لله الاخوات الجداد اللي ولاو حتى هما اخواتي. واش غنقول لكم، الله يكبر بكم كيف مكبرين بيا وكيف فرحانين بيا وكيف هذا. الحمد لله، اللهم لك الحمد، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى، الحمد لله الاخوات. المهم دابا نتوما حنا كنتعارفوا، اللهم لك الحمد، انتم كتعرفوني صوت وصوره، والحمد لله شفتوا في الاول في داري، دار والديا، اللهم لك الحمد، كلشي باين دابا واضح، ما عندنا حتى شي مشكل. الله يدومنا في صباغتنا، هذا ما يقول واحد، حنا الله يدومنا في صباغتنا. وان شاء الله باش عرفتوني البارح، باش تعرفوني اليوم، ونتمنى يا ربي يا ربي الهلي يغير فينا شي طبيعة. صافي ها هما بديت كنطيب مخيمراتي، انا ما كتجينيش فيهم اللبابه بزاف، حتى تيجيو عرفتي بحال الشهده من الداخل، لا شوفوا لا في الشعير ولا في الزرع. دابا نخلي لكم ديال الزرع ونخلي لكم ديال الشعير في تحت، نخلي لكم الروابط الى اللي بغات تشوف ديال الشعير وديال الصراحة ما كاينش ديال الشعير وديال الزرع بنخاله، كديري غير الشعير، ما كديري لا فينو لا، تيجيو هادوك عاوتاني روعه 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 رائع رائع. صافي ملي كتبدا تنفخ شي بلاصة بغيتي تعاوني بلا ما تعاوني كتنفخ بوحدها. هانتو انا شوفي كندير لها هذيك اللعبة ديال هكاك، صافي كيمشي ديك النفخ. ولا شفتيها ما تنفخاتش هي ساعديها هكا. شوفي انا كنبدا نساعد، بعض المرات كنساها حيت هي خصك تقلبيها في البلاصة، خصك تقلبي، كنساها كنجي كنبقى نعاون، غير كتعاوني غتنفخ. شي بليصه تقبات كتمشي ديك البليصه كتسديها بال spatule، كتسديها هكا صافي، كتعطي ديك الحرارة كتمشي مع البطيبيطه صافي، كتنفخها في البلاصة مع الحرارة. والبطبوط كيبغي الحرارة شي شوية مجهده، ما ديروش الحرارة خفيفة ولا يعني تكون وسط، ما عالية بزاف ما ميته بزاف، يعني وسط تكون يعني كاينه العافية. ايوا اختي هذا مكان، هانتوما كتشوفوا كيبدا يتنفخ. انا غنحلو معكم ونشوفوا كيفاش داير. هاد البطيبيطه الصغيرة ديال بنت خاي قالت قرصاتها كيديري ليا معاك هادي في الطيب، قلت لها واخا لاله عاري. ايوا حتى هي نفختها ليها هي لاله. ايوا شنو شوفوا هذيك دابا اللي درت الخضرة الكبيرة، ها هي انا غنقلبها، شتيها غير كتنفخ شي شوية خصك تقلبيها صافي، اي واحد شوية. هذيك راه مازال انا راه تعطلت عليها، كان خصني نقلبها قبل ما دير دوك هذا تيقولوا لهم العوينات ولا الودينات، ولا لا ماشي الودينات العوينات. صافي شوفوا هذاك دابا ديال بنت خاي، انا غنبدا نساعدها باش تنفخ، شتيها ما تنفخهاش، ولكن غنساعدهم بجوج باش يتنفخوها نتوما. وعلاش؟ حيت تعطلت عليها شي شوية، وهذا ما كان. المهم انا هاد هي طريقتي في البطبوط، في البغرير، في اي حاجة. المهم انا هاد الشيء اختي اللي كندير وكلها وطريقته. المهم انا طريقتي كنعتمدها. شوفوا هاد البطيبيطه ديال بنت خاي، ها نتوما غنبدا نساعدها هي غتنفخ صافي، ها هي تنفخات صافي، دابا غطيب مزيان. وبالنسبة لواحد l'astuce عاوتاني وحده اخرى، ملي كتبغيو البطبوطه طيب كاملة، ديما انا كنضربها بالمقص، كننفسها كطيح صافي. ديك الساعة ملي كتحل صافي راه طابت من الداخل، صافي راه مفروقه بخير صافي. غير ضربي بالمقص باش كطيب ديك التحميره كتجي معاها كاملة. ها نتوما هو هذا l'astuce صافي، صافي كطيح صافي. غادي دابا غطيب كاملة، ما تبقاش كطيب لنا غير من الجنب. شفتي اش كندير لها؟ هكا كندير لها انايا. ها الاخرى ما بغاتش تنفخ ليا، ها انا بديت كنساعدها، ها هي بدات كتنفخ، شفتوها صافي تنفخات. ها انا ضربتها ثاني بالمقص باش غتجي التحميره تجي كاملة التحميره، ماشي غير في الوسط. واختي هذا ما كان، هذا الشيء اللي كاين. حنا كنوريوكم غير طريقتنا، حنا راه ما des chefs cuisine، ما هذا الشيء غير اللي معلمينو. اللهم لك الحمد اللي علماتو لينا الوالدة، الله يعطيها صحيحتها ويخليها لينا. المهم حنا كنتقاسموه معكم وما معلمين منا الا اش غنقول لك، قليل قليل قليل، كذوب على الله الصراحة هي هذه. اما هي تبارك الله الصلاة على النبي راه العائلة كلها كتعرفها، كيتهاداو بها وداك الشيء. ها نتوما اختي، ها مخيمراتي، ها هما شوفوا كي كيجيو، لا بضعة لا البابه لا والو، راه شوفوا كي كيجيو، راه البغرير من الداخل، شهده شهده من الداخل. ايوا اختي هنا صافي دزت نقطع معكم القليه. حنا كنقولوا كاين اللي كيقول قليه، كاين اللي كيقول شكامبه، كاين اللي كيقول التقليه، كاين اللي كيقول المهم انا هادشي اللي كنعرف، الدواره. المهم حنا كنقولوا القليه صافي. دزت اختي نقطع الكريشه وداك مصران الشحم وداك المصيرنات ديال الولاسس وداك الشيء، والله ما تنعرف السمية. المهم هادشي اللي كنعرف السميات رانا تنقول. المهم اختي قطعتهم انا ومرت خاي، راه هي حدايا، راه هي غتقطع جهة انا وياها، راه في ديك الشبيكه كنقطعو. المهم غنقطع القليه كاملة هنايا. وهاد القليه الصراحة وخصوصا ديال العيد كتجي بنينه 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 بنينه، خصوصا كتبغي القزبور حبوب والثومه مدقوقه مع الملحة، يا سلام كتجي خطيرة كتحمقني. وديري فيها اللفت المحفور. انا بالنسبة لي القليه انا وامي القليه بلا لفت محفور، سمحي لي ما قليه ما تلعبه. ناري داك اللفت المحفور ما تيقول ليها غير ما تيبنان غير في ديك القليه، والله راه كنحماق عليه في القليه انايا اللفت المحفور في القليه وفي الكسكسو، ولكن لا كيجي لذيذ في القليه، كيجي بنين، مع هو فيه واحد الحرورية في الكسكسو كتبقى فيه شي شوية. اما في القليه مع داك القزبور واليدام وداك الشوي شحال تيلداد. ايوا يا اختي دابا انا راه كندير معكم هاد، راه هي راه نتغداو بها اليوم ان شاء الله. دابا انا راه شحال في الساعة ديال 3 كنمونطي معكم وراه باقي ما تغديناش. ايوا اختي هي اللي غادي ان شاء الله نمونطي معكم الفيديو، ولكن غنحاول نمونطيه باش اختي دغيا دغيا نسربيو علينا، لان كيتعطل ليا راه الاخوات والله العظيم الا كنعاني واحد المعاناة ربي اللي شاهد. والله العظيم الا كنشري في الجيكات، كل فيديو كنزلو تقريبا شي 70 درهم 80 درهم باش ندير الجيكا باش نسربي دغيا، لانه الويفي ثقيل بزاف، ثقيل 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 ثقيل. راه ساعة يلا واحد 5% كتمشي، ساعة 5%. راه كنبدا من تصوروا كنزل الفيديو كنمونطيه مثلا la veille الليلة قبل، وحتى الغد ليه كنلقى يلا 20% 23% بزاف ثقيل بزاف. كنبدا نشري في الجيكات، شري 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 باش كنزرب الفيديو باش ينزل. هذا مثلا كنزلو لكم بعض المرات في 4، بعض المرات في 6، بعض المرات، ولكن ملي كتشوفوني طولت تعرفوا راه الغالب الله. البارح راه حتى الجيكا ثقيلة، راه العيد والعواشر وهذا حتى من الجيكا ثقيلة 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 بزاف. راه ما خليت سطاح ما خليت هذا والو، هذا الشيء اللي جاب الله. راه الفيديو نزلتو لكم حتى لشي 12 والله العظيم، وما كنب الجيكات وهذا والو، داك الشيء ما ثقيل، ما عندي ما ندير، زعما عذروني وصافي هادشي اللي كاين. ايوا المهم ها هي من بعد ما غليتها في الماء، غليتها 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 صافي كتصفيها صافي. وهنا كديري الاقامة، الكمون، الثومه والملحه مدقوقين، القزبور حبوب، البزار، الفلفله حمراء يعني التحميره او البابريكا، وشوية الحار، وزيت الزيت اللي بغا يدير زيت العود، وانا حنا زيت العود زعما احسن. المهم صافي حنا ما كنديروا لا خرقوم لا كركم لا عرق لا يديك اللي يخليك حتى حاجة ما كنديروها. هادشي فلفله حمراء، شوية الحار، كمون، الزيت، البزار، القزبور حبوب، الثومه والملحه مدقوقين صافي. هادشي اللي كاين. المهم هي حركتها ياك، دابا غادي نمرق عليها ونسد عليها واحد شوية حتى طيب شوية، عاد نحل ونزيد الفيته الفت محفور. وهي راه كتبغي القزبور حبوب، يعني وفيو يديكم شوية، كتبغي القزبور حبوب. يا اختي هادشي راه التعليم ديال الحاجة الله يحفظها لينا يا ربي، يحفظ ميماتكم. هي راه زديت عليها شوية ياكي، ما عرفتش داك الفيديو والله الا مرقته ما عرفتوش فين طاح، خليت لها كبيده راه شفتوها راه مخليه لها الكبيده. المهم درت لها تمريقه، ها هو رميت الفيته ياك. دابا غنسد عليها سده وحده مزيانه صافي، غنسد ونخليها طيب. ايوا صافي. وهذا وديك الكبيده حيت طايبه اصلا، تا طيب عاد نحل ونرمي معاهم الكبيده، يا الكبيدات نرمي الكبيده يا الكبيدات وصافي. هادشي اللي كاين اختي. وبالنسبة للكبده اللي بغى يرميها صحيحه يرميها صحيحه. دابا الحاجة راه سمعتني كنمونطيه تقول لي ها مسكينه واخا مريضه، وراه شنو نقول لكم، راه اللي فاهمي هنيه. قالت لي الكبده راه كنخليوها صحيحه، يعني هي مشوية خليوها صحيحه وكرميوها في الكبده ياك. ملي كترميها في الكبده حتى كطيب مع هذيك وعاد كتقطعيها والمهم كيف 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 كيف. ولكن بيني وبينكم ملي كتقطعيها وهي كانت طايبه صحيحه ما كتجيش بنينه. انا قطعتها باش طيب في ديك المريقه تجي بنينه. وقتي اللي قالت الحاجة نقولوا لها ايوا صافي امي كلامك هو اللي ما يدوش صافي. اختي خواتاتي سمعتوها اش قالت، المهم ما عليناش. ايوا المهم من بعد ديك تا درزنا نفركو هذا خاصو تيبري مع راساتو ديما. الفريك ديال ال plaque او الفريك ديال الموعنات ولا بابو. مازال الموعنات دابا راه الحمد لله ما كاين موعنات دابا، كاين غير داك ديال الالومنيوم هما اللي ما كيداروش، هذوك تيكحالو راكم عارفينهم. اما ال inox، inox عادي راه كيدخل في lave-vaisselle عادي كيتغسل. ايوا قلت لكم يا الاخوات والله العظيم ما فرحتوني البارح، الله يجازيكم بخير والحمد لله. مازال نبقى ندير معكم شي بلاتي تكون عندي الانترنت غندخل ان شاء الله ال fibre للدار، ال fibre يكون مجهد. ايوا ان شاء الله باذن الله. وديك الساعة نبقى ندير نبقاو نحلوا ال live، نبقى ندير معكم لايفات هكا ملي نكون كنوجد شي حاجة نديروا live. ياك، وندخلوا راه عندي الفيسبوك وعندي في الانستغرام وعندي لالا وندير حتى التيك توك، ولكن تيك توك غيكون شي حاجة اللي هي هاد نفس ال compte ونفس الحساب، ولكن غنديروا شي حاجة اللي هي هادفه، ما غاديش نديروا داك الشيء ديال اللي كتعرفوا هذا كلشي. ان شاء الله انا غندير حسابات كلهم، كلشي غيكون هادف ان شاء الله. ايوا اختي خواتاتي، المهم راكم كتشوفوا الفيديو شارح راسو، ضروري الانسان كيدوز يدير هذا شوية ديال الروتين. كيف كندوز معكم الروتين كنحطو معكم، راكم كتعرفوا روتيني انا والاخوات اللي من النهار الاول هما معايا عارفين الروتين ديالي، الطياب، المسيح، المهم التحفيز، النشاط. دابا اختي ما كاين دابا نشاط، ما كاين رياضة، راكم عارفين الظروف ديالي ديال الوالدة، ما عندي فين نخرج، ما عندي فين نمشي، كيخصني غير نقابل هنا وهنا، نقابل خوتي، نقابل الوالدة، نقابل الامور الدار وهذا، تيفرج الله وديك الساعة كلشي لاحقين عليه. ايوا هادشي اللي كاين. الله يجعل ايامنا كلها فرحه وسعادة يا ربي يا ربي. ايوا هنا كتشوفي مسحت شوية باسبيروكس ياك، ودرنا الماء يطيب لانه تعرفوا ديك ليدام وديك القليه وهذا. ايوا عاد درت ليا مرت خاي كبات ليا الماء طايب، راه هو الماء طايب. ايوا درت جافيلو هذا ورغيت اختي داكشي كامل، لانه تما فين قطعنا وفين هذا، وتعرفوا ليدام كيطيلق ليه غير الماء طايب وجافيلو. ايوا اختي راه تيقول لك النقا على النقا ما يخليش قا. ايوا هادشي اللي كاين. وهذه هي طويبلتنا اليوم، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. المخيميرات اللي وريتكم، الشليضه ديال الفلفله ومطيشه، ها القليه ديالنا اللي كتجي هي هذه، شليضه خضيره ديال الوالدة صافي، شوية الزيتون وشليضه ديال الخيار ومطيشه وهذا، وشوية ديال الدلاح. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي، خيركم في ديوركم. يلا الاخوات السموحه اللي كنشهيها وهذا. المهم هادشي راه عادي، راه دابا راه العيد كلشي كيطيب دابا. ايوا الله دوزو بخير اخواتي، مع السلامة. ليالي حملها فوق احتمالي، نال مني غير اني ما هي ربي لا أبالي، أثقلت روحي عيوبي، كبلت قلبي ذنوبي، ارجعي.